أنا عربي. لا أنا سوري، فشت عينك، لا تقنعني بالتاريخ أو القسم بيمينك. وقت الأزمة والحروب فهمني يا عربي وينك، وين الوحدة والحرية، الدفاع عن القضية. أنا روح سورية، أنفاسي فلسطينية، أنا العالم والكوفية، أنا القدس والشامية، أنا قلب ملاح بزرعة الأسود بدل الورد. أنا لما طلبت أعيش منكم ما لقيت الرد، عشت بخيمة أوروبية صرت لعبة مثل النرد. أمة عربية واحدة على هي الكلمة ربينا، ووقت الشدة بس جيناكم يلا اطلعوا من أراضينا. اكتفينا ايه يا عرب اكتفينا، ولكن نسيتوا من